جيتو باش تصوروا الفرحة تاعنا الكبيره. Je suis très très contente. انا je suis leur maîtresse d'arabe. راني فرحانة ب des deux 10 تاوعي في la classe، هذه وحده منهم، وعندي des 9 وعندي des 8، والحمد لله c'est tout le monde qui est content et c'était mon seul but. الامتحانات كانت في متناول الجميع، من غير سؤال بسيط في الرياضيات كان يطلب شوية مجهود، mais الحمد لله تمكنوا منهم تلاميذ parce que c'était un travail d'une année complète. والله مع الظروف الصعبة اللي جوزناها مع التلاميذ، ونهار نقراو ونهار ما نقراوش، هاد le résultat ولا غير يشرف، يشرف vraiment يشرف. شرفني انا كمعلمه، شرف المديرة تاعنا، شرف les parents، شرف كاع المدرسة التعليم الغربي. اكيد اكيد طبا ان شاء الله، طبا ومهندسين ان شاء الله.